الله شي حاجة واعرة. ها انتما في ثمن باش يخرجوا، معليش حنا تنطيحي في صوت، حيت دابا المهم فيه bac à adresse، فيه العالم، ولكن bateau anglais اللهم بارك. بالنسبة للناس المقتنعين السيفيانوس راه عنده واعر مصمت وعنده الشوت ديالو طايره. السلام عليكم خوتي، تحياتي لكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللهم بارك. الفيديو اللي حنا قبل ديال اللحن الفرنسي ودوك الضحاك راه كلشي تباع، يعني اتصالات عديده. اللهم بارك، اللهم لك الحمد. والله يسخر اخوتي للجميع. حنا تنجيبو حميمات يعني كنحاولوا نجيبو ما امكن حميمات في المستوى بثمن جد جد مناسب، والناس اللي كيتقداو عندنا راه عارفين هادشي. معليش اخوتي، راه كاينين شي حميم دوز فيهم يمكن مع الناس، ولكن الله يهديهم شي ناس ما صيفطوش، بحال الكرانادينو واحد الذكر ديال غورغيرو. المهم راه كاين واحد الذكر ديال ستيفيانوس اللهم بارك، يعني عجبتو شي حاجة، نقدر نقول لكم احسن ذكر ستيفيانوس داز عندي، هانتوما تشوفوا على عينيكم وحكموا في نظري انا. معليش اخوتي، نحاول شوفوا اول ما حال انا استفدت لكم الحميمات هنا، حيت كاين اللي تبغي ال pièce الرقيق، كاين اللي تبغي ال pièce الساوي. المهم نوريكم pièce pièce، غنحاول نزرب الحميمات هادو كاملين كاينين هنا تشوفوهم. صافي اخوتي، الجديد نقول لكم كاينين جوج كرات سيفيانوس وبجوجهم اللهم بارك. ايوا واحد شي حاجة كما تيقولوا خلاوها standard. المهم نبداو من هنا نبقاو غاديين. صافي اخوتي، ها الذكر هذا ديال الفراجه، بغا يديروا فرامليه ولا شي حاجة، ذكر زواول. ما عليناش، عندي الشباب، عندي شي شباب واعر، ذكر العنبر اللهم بارك، trois pièces شي حاجة مليحة. غنوريك واحد ذكر الشباخ اللهم بارك، هذا ربالو في البدال. انا اخوتي اللهم بارك شي حاجة مليح، اتمنى راه مناسبة فيهم. صافي اخوتي، انا اخوتي اللهم بارك، حيت دابا المهم راه في مرات السيمانة الا كتب راه واقيلا غادي نسافر، غنحاول نرجع لكم ونغبر عليكم شي سيمانه ولا جوج سيمانات، ولكن نرجع لكم بشي حاجة اللي غندير شي تغييرات هنا ضروري، غنضبع شي رينغ وال gazon باش انا نبقى نغلي الناس، حيت نجيب ال gazon ونبقى نغلي الناس. فهمتوني اخوتي؟ تنضحك معكم اخوتي، اثمنه ديما تتكون مناسبة. كوبله ديال البولي بغا يديرها فرامليه، ها هي راه كوبله واعرة دم وفرامليه. هذا ذكرت السيفيانوس عاد حطيتو هنايا، هذا راه عاد جا مخلوع شي شوية، خصو حتى يولف عاد يعيش. كوبله ديال الفيريكيطا، هذا ماشي التوينسي، كوبله ديال الفيريكيطا. انا اللهم بارك، ماشي توينسي هذا عشاق ديالها قلال. المهم هادي الثمن ديالها 150 درهم. صافي اخوتي، هي ماني ضحكه، اتصلوا بيا بزاف ديال الناس على قبلو، يعني وتاد صراحة اللاحم، ولكن راكم عارفين الكلمة هي الكلمة. كاين بحال واحد السيد على حسب جوج الناس صراحة، على حسب اللاحم دابا انا تخلي سيد في المحل ياك اخوتي، ولكن حتى العشية تيصون عليا حتى يبيع شي حاجة، حيت حنا عندنا محل هنا ماشي سطح. يعني دابا السيد كنت دوزت معاه الكلمة في جوج الناس صراحة في اللاحم، وصدقت تبعت كوبلا ديك العزلو وبانت بحال زعما بعتها. انا المهم شرحت لكم ال plan، شرحت لهم في الواتساب، والمسامحه كما تنقولوا، نتمنى يتقبلوا ال plan حتى الخطرة الجاية ونعوضوا. المهم الا فهموا ال plan قلت لكم، يعني تخلينا السيد هو باعها وتعطل باش صون عليا. ما عليناش. هذا راه ماشي البي، هذا كالبيطو anglais، نتوما ديال كالبيطو anglais اللهم بارك. ها هي يبغاها مرحبا مليح. كاينه كوبله ديال الكالبيطو، جبت لكم كالبيطو شي الوان واعرة، شوفوا نتوما تبارك الله على الالوان، يا سلام. هادشي راه تيخدموه عليه باش يخرجوه. ما عليناش، حنا تنطيحي في صدفة تنجيبوه. ها نتوما ذكروا نتوما ما ملاقينش، ها نتوما هي الوزغيه الذكر. صافي اخوتي، راه دابا طالعين شوية في الثمن، حيت كل ما زاد اللون كل ما الذكر ديال الشباخ اللهم بارك. دابا الحميمات في البداله، انا اللهم بارك. هذا دابا يفتوت البداله عاد يصفي. المهم هذا نحط لكم عاد النتوه هادي، هاد النتوه هادي باش ها نتوما اللهم بارك. انا خوتي تولعوا اللهم بارك، شوية بخات ملاح. بالنسبة للناس المقتنعين السيفيانوس راه عندي الذكور، باش تكونوا عارفين عندي الذكور. هذا اللهم بارك، باش ما يجيش الفيديو طويل مازال خصني نوريكم غورغيرو غرانادينو. هاد الذكر هذا ها انتم كان كاين الذكورة تيكونوا ناقصين في الحنكوره، وكاين الفراجه ها هو تيعمر اللهم بارك، وكاينين الذكورة تيكونوا زايدين كل واحد شنو باش يتولع. كاين هي هذا تيولعك بحال دابا هذا الطراطق قتلها مسكين. انا خوتي حميمه تبارك الله ناشطين كاملين، وجاتنا دابا الصدفة في ذكرت السيفيانوس. هذا خوتي غادي تمشيو كما تيقولوا دوك صحابنا standard ديال السيفيانوس جوجل، غتلقاو نفس المواصفات، القصوريه، الراس يعني، ولكن راه زايد شوية في الثمن. هذا خدام ولا قلت بشي 700 ولا منسله، فيه bague adresse، فيه العالم، ولكن ذكر يستاهل الصراحة مليح. وهذا بالنسبة للثمن ديالو 200 درهم صافي اخوتي. ذكر مليح تبارك الله، كلشي هذا يولعك. يعني بحال دابا الناس اللي باغيين السيفانوس ال vrai، واخا انا ما تنصحش تديو بثمن غالي بحال اللي تيبيعو couple 16000 درهم، mais بزاف. يعني بحال دابا هذا 200 درهم، ولكن راه يستاهل، يعني فيه جميع المواصفات اللي تقدر تلقاهم في السيفيانوس. بحال البلو لانتوا ترجع عندك كوبلا، يعني الا خديتي وليدات تعرف شنو تتاخذ. انا خوتي اللي بغا مرحبا، تلقاو النمرة في فيديو، حنا في مكناس ولكن التوصيل صافي اخوتي. انا سمح لنا خلعناك. هذا ذكر السيفيانوس، هذا ذكر ديال الشباخ اللهم بارك، موجود عندي الذكورة تبارك الله. نتاوي عندي جوج، عندي نتاوي واعرين. انا خوتي هاد الجنادي راه تتخلعوهم مع الفلاش. انا ندوزو direct لهنايا. شو نتوما اللهم بارك، نتوما مازال صغيرة والمليح. انا نحط لكم مع الذكرى، هادو راه زايدين كما قلنا في الثمن. قول الله تبارك الله شي حاجة عالميه. كل ما كان هاد الطباخ هذا الكوره ديالو دايرة وجايب ديك standard كما تيقولوا، قويت عليكم هاد النهار standard، يعني جايب دوك المواصفات اللي مليح بحال هكا، كل ما تيكون زايد شوية في الثمن. يعني باش تكونوا عارفين، راه كاين شباخ تتكون حنقورتو عوجه، يعني راه كاين فرق ما بين شباخ حنقورتو عوجه وشباخ طلع دايرة بحال الكاديطار، يعني فيه المواصفات. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ انا اللهم بارك، كوبلا هادي بالو تبارك الله، شي حاجة واعرة. ها انتم اخوتي المليح. ندوزو direct للغرانادينو. انا خوتي اللهم بارك، كاين نتوى تسهل الثمن. هذا هادو راه المهم كما قلت لكم اتصلوا بيا جوج الناس على قبلهم وما قداوش الكلمه، يعني راكم عارفين كاين اللي عنده الكلمه، كاين اللي ما عندوش، معليش. المهم هما البيع، اللي بغاهم مرحبا. شي حاجة هادو عاد حيدت لهم السكوتش حيت نطلق لكم عاوتاني تزيدوا تولعوا فيهم. انا اللهم بارك، نتوى فيها لون عالمي. هانتوما خوتي كوبلا يا سلام. هاي نتوى كيما قلت لكم تستاهل هاد اللون هذا. تلاقات هي وقيلا مع واحد الذكر اخر على ما اظن. المهم ها هما شي حاجة مليحة تبارك الله. هانتوما خوتي كما قلت لكم الثمن راه قلتو في الفيديو اللي فات 500، هادو راهي نتوى تستاهل 500، فهمتوني اخوتي؟ هانتوما والناس راه عارفين هادشي. ها هو الذكر تسيبات محيح تبارك الله. كاين هاد الذكر هذا، هاد البدعية هذا قربها له بدعي مليح تبارك الله. بالنسبة للاثمنه ديال الذكورة تيفيوس، هذاك الكحل هو اللي زايد، هادو 150، كاين 170. هانتوما كرزواو تبارك الله، مجموع تا هو يا واعر. هذا اللهم بارك. باش ما يجيش الفيديو طويل اخوتي، كوبلا فرامليه ها هي، اللي بغى يحط لها البيض راه عندي فرامليه تبارك الله موجود. كاين هاد الذكر هذا راه عندي فيديو ديالو كنت صورتو قبل وردوا لي مولا على حساب يسافر. هذا راه طارت له الديالة ديالو اخوتي، ما بإنسان ما تعرفش ربي الحمام، يعني حتى البداله جاي شي المهم حيت خلاه عنده راه طير له الديالة ديالو. ها هو حاليا راه عندي فيديو ديالو محياح تبارك الله، دابا راه محياح فهمتوني اخوتي. ها هو هذا ذكر واعر تبارك الله، مصمط وعنده الشو الديالة ديالو طايره. ها هو اللي بغا مرحبا، حيد ديك الكتوه، حيد ديك الكتوه. انا اللهم بارك. الكوبله ديال اللحية تنصيفطوها اللهم بارك. كاين ذكر ديال الكناريو، هذا راه قلبت عليه نتوما ما لقيتهاش. ذكر ديال الكناريو الحيحه تبارك الله، شي حاجة. شوفوا المستوى اللي فيه. تولع اخوتي فيه ثمن مخير تا هو 150 درهم. هاد شي حاجة تبقى لي الا تبغي نحيدها، فهمتوني اخوتي؟ ماشي مشكل الثمن. انا يستاهل دابا، هي هذا راه يستاهل. ها انتم شوفوا الحنقوره الشقال وصغير، هذا هو الزوينة فيه صغير اللهم بارك. الفيديو يجي طويل اخوتي، حاولوا نزربوا شوية. قاعدة تسجل هز هذيك، ها نحاول ما نقطعش كاع فيديو direct. الكربيطوش ولا لون في النتوى صفر، ذكر عاوتاني هذا تيقولوا بيرينغام ولا ها هما ذكروا نتوما ما ملاقينش. هادي كاين هاد النتوى بولده اللهم بارك. غنزرب هاد الذكر هذا ديال لون النتوى، هذا هي المخالط. دابا كاين اللي تيعجبو هاد الذكور هادو تيكونوا قليولين، تيكونوا واعرين تبارك الله في العياجه. كاين كوركيرو. شي حاجة مليحة تبارك الله. 150 درهم في ثمن خيالي، ما كاينش كاع الثمن هذا. شوف تبارك الله، شوف المليح المليح اخوتي. كاين هاد كاربونيرو وزغي تبارك الله مليح شباخ، اللهم بارك. هانتوما اخوتي الحمام راه موجود تبارك الله، كاين العدد عندي. اللي بغى شي حاجة مرحبا، السكري حنا في مكناس راه كاين التوصيل. وصحاب اللي ما عندهمش الكلمة راه تضحكوا على راسكم، يعني فهمتوني اخوتي، راه ما يضحكش عليا انا انسان اللي تيبين بنادم على المستوى ديالو، بنادم كبير وخلي لي ما خلي لي. هانتوما اخوتي ذكرت سيفيانوس ملاح تبارك الله، هذا راه كان عندي خو بعتو. هانتوما هذا راه الفراجه في السماء، اللي باغي الفراجه في السماء يديها له. هانتوما دوبيكا. هيا اخوتي كوبلا تاع البر، عاد وريتكم الحمام كامل اللي كاين في هاد الجنة هادي، اللهم بارك. هذا راه ما حد كيما قلنا، هي كوبلا تاع البر اللهم بارك. اثمنه تبغي نقول اثمنه باش ما نغلطش، المهم الثمن راه باين كل حاجة كيما ديما وصافي. يعني دوك الشبيبخات نتاوي راه زايدين شي شوية، حيت نتاوي راه ملاح يعني في كلشي. ندوزو لهنايا. هنايا نتوما عندي هاد trembleur هذا الذكر مازال عندي كوبلا د البوا. المهم عندي كالبيطو، عندي عنيبره تا هما هنايا، بقاو لي شي 5 ولا 6 هما هنايا، واحد كالبيطو مليان. ديرنا خوتي j'aime commentaire زوين. ابقى صح مزيان الواحد اللي تيقول الثمن في الفيديو، تحاولوا نتعاملوا مع الناس كاملين كما كانوا. الفرامليه هادو اللي خاصو ذكروا نتوما شي 5 الكوبلات ولا كذا، واحد الطاوسي ايوا صافي اخوتي. ها نتوما المليح تبارك الله. partager الفيديو مع صاحبك شي groupe واتساب. علاش قلت لكم زايدين في الثمن؟ ها نتوما شوفوا شوفوا تبارك الله، هادو راه شي المهم كل حاجة وثمنها. ها نتوما هادشي اللي كاين اخوتي، تحياتي لكم ونتلاقاو في فيديو جديد.